شفت التصريحات اللي من حقها الجزائر انها تحكم عليه. وزيد نعطيك حاجة واحدة اخرى، ملي تكلمت عليه مارين لوبان، الزهر دخلت حتى هي الحبس من هي، ملي تكلمت عليه مارين لوبان تاع اليمين الفرنسي، اعرف باللي راه حتى هو ضد مصالح الجزائر، كما قال هواري بومدين، كل من اللي يسبنا عرفنا رانا في الطريق الصحيح. هذا واش حبيت نوصل لك انا. هذا انسان escroc ويكره ومتشدد ويكره الاسلام كيما هو كيما الصوصي اللي راه في الصوص. ما ننكروش هذا امر عندنا احنا في الجزائر، والناس كاين ناس ملحدين وكاين ناس صوصيين اكثر من الصوص اللي راهم الصهاينة، اكثر من الصوص اللي راهم الصهاينة اللي راهم في الصوص. هذا امر لازم نتقبلوه ولازمهم يتعاملوا معاهم بالطريقة هذه، لانه لو تشجعوا وتطلق بصراحة راح يتجرأ اي واحد ثاني. مستحيل.